شركيات الشيعة. شركيات الشيعة. إذا لم يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فلمن يعاقب الله إذن يوم القيامة؟ إذا كانت الآية هكذا مثل ما موجود في المصحف، فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان، إذن السؤال لمن يوجه؟ من هو المسؤول حينئذ؟ قفوهم إنهم مسؤولون. من هو الذي سيسأل؟ الإمام يقول الآية هكذا: فيومئذ لا يسأل عن ذنبه منكم يا شيعتنا، لا يسأل عن ذنبه منكم يا شيعتنا. حب علي حسنة لا تضر معها سيئة، هنا تظهر الحقيقة. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.